اش كدار تما يدك؟ انا لا اراك. هزوا الفلاقه. السلام عليكم، مرحبا بك في فيديو جديد، مرحبا بك في نهار جديد. معاك تيكو مانو كما العادة. فيديو اليوم الضحك والنشاط. هذا هو الانستغرام ديالي، عندك شي فيديو ديال الضحك ما عليك تصردوا لي الانستغرام ديالي ونضحكوا مع بعضياتنا. نبداو الفيديو. سفاتيلاتي علامات الرضا. ها اللي قال لا بس والو، هذا ماشي بنت راه دري. اختي مشيت بلادها كيجيب لك الله مرايا. علاش اللي كان لابس لي موراه؟ ها ما عرفاشي كنعاينك على كوكا كولا. كوكا كولا كخشيتو ديو ديو قال لك ديو. علاش جات يدو شي حاجة كان يطلع لك المايك تما. السرعة المدني هادي ماشي ديو عمي ديو. ناري على بلا. انا طير بلا هذا. ولكن سلامت هادي ما تبغيهاش حتى نعتك والله العظيم. ايه كدار تما يدك؟ على ديك اللعبة خال صباعو ثاني لا يا الدلالي لا عمل له لابد البترول والدلالي لا. الدراري اي واحد حاس براسو مزوج ومزرف، ها واحد الطريقة زوينة. فوق ما تعصبك مرتك لوح 200 درهم، زيد 200 درهم اخرى تتعمر الصندوقه، ديك الساعة طلق باباها وشوف شي مرة اخرى. صافي نتوما تزوجوا تعيشوا الحياة، طيح لينا على المشاكل. الفيديوهات كاملين اللي كنشوفهم راه كي ضرباتك اشني تعمل محكمة طلع. عاودوا لينا شي حاجة كديروها بالنهار، عاودوا لينا شي حاجة كديروها بالليل، كاع ما كتعاودوا لينا. عاودوا لينا المشاكل شنو كديروا بالليل؟ لعبوا الكارطه، سيروا الله ينعل والديكم، تزوجتوا وخليتونا شي حنا نتزوجوا. فين غادي الحاج؟ فين غادي الشلاغمي؟ هادي ماشي دودة عادية، هادي اناكوندا، ديك الراس كبار. اي على عمي العاش كيعمل لك. اي عو عو زق لي فما عو. شي على حب رجعنا كنشوفو في هذا الوقت هذا، رجعنا كنشوفو الحب بانواع. دابا هذا الحب هذا عندهم كيبزق ليها في فمها وهي كتبزق ليه في فمه، كيعملوا هذاك التنقل بزقاني بالحباني، فهمتي؟ والله يخلي يا سلام غيلفني من الحرام. ولكن حاجة وحده مريح حدا عباد الله، وحتى واحد ما كيديها فيه، حتى واحد ما كيهضر معاه، حتى واحد ما كيغوت عليه. اجي في المغرب ودير لي هيدا على قريعه مولاي. خاطري دف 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 يا راه في خاطري تبلعتي 10 قلبي راه معمر. لا حول ولا قوة إلا بالله. حاجة وحدة اللي غادي نقول هي الله يحسن العون. إذا كان راجلك ميت الله يحسن عونك، وإذا كانت فيك الدودة فينا نقولوا له زيد العودة. مولات تحركي داك الطرف قالت لكم هي ما فراشها والو. السلام اخوتي، انا يا البنت ديال داك الفيديو ديال حركي داك الطرف. المهم اخوتي هاد النهار هذا جيت نوضح لكم كلش وبالتفصيل. المهم اخوتي انا يا la vraie درت داك الفيديو، ولكن راني ما سامعاش ال disque، والله ما سامعه. يعني كون كنت انا براسي عارفه داك ال disque راني ما غنديروش، فهمتوا؟ المهم انا كتقولوا لا والديها ما سايقينش الخبار، لا والديها لا والديها. انا ماما شافت الفيديو ماشي ما شافتوش. ماما شافت داك الفيديو وصافي لو تحركينا داك الطرف. شحال من حبه وبالعه وحركي داك الطرف، حركي حركي داك حركي داك الطرف. احسن disque 2023 واعر. تبارك الله، قل تبارك الله، قل تبارك الله. വണ്ടി ഓടിക്കൂ സൂപ്പറായിട്ട്, ബി കെയർഫുൾ. വണ്ടി ഓടിക്കൂ സൂപ്പർ. രണ്ട് കണ്ണ് റോഡിൽ അയക്കണം, ഏകാഗ്രത. هذا كيعمل لنا الاشهار ديال الجوع. اللي كتطفر بهذه كتجر الكار، ماشي اللي غادي يجرو الرموك. الحمد لله تصالحوا. المهم الاخوان، بعد العداوة اللي طويلة، السيد ولد مدينتي اللي داروا بيناتنا العداوة، ولكن الحمد لله اليوم باذن الله رجع كل شيء المياه الى مجاريها. ها هو الاخ ديالي، اخ الياس، صاحب والسماحه، اخوت اخوت، والله الا حنا خوت الدراري، خوت. علاش وصلتوها للمحكمة؟ بالعاد هضرة في الاخر مشيتي دعيته، طلعتي عمريوه في هاد اللقطة هادي. ها هو خرج، ها تما تصالحتو، شكون اللي بقى في العيب هو انت. اما الياس المالكي طلع راجل عليك، داك الصرخة ديال الدار. انا اذا ما كنبغيش ربينا قطوط، علاش؟ ما فيهمش الثقة، والله ما فيهم الثقة. هاد المرة جبت الدار شبرتها من عنقها، الله يسمح لنا وساعاتني كنقول اجي تاكل ما بغاش تاكل، ولكن كلات في الاخر، الله يسمح لي منا وساعة. ولكن قطوط ما فيهمش الثقة خلاص. صاحبي صاحبي اين انت؟ انا لا اراك. هزوا الفلاقه جيبوا ياخذ شي بركة صباع الوسط. واش قد هي كتورينا في خاد شوما؟ فهمتي انا هاد الوالدين هادو كيفاش كيخليو ولادهم يعملوا فيديو في تيك توك كيشطحوا، وهادي كتبين في خاطر اللي قاتلهم صافي سالينا توري لك الفخده ديالها. اللي كتخلي بنتها هيدا تطلع في التيك توك وتورينا الفخاد ديالها، الله يخليها سلام. شوما علاش ما بقيناش كنشوفو بحال ما تنصورش عندي دابا الراجل، تقوليش غادي ينوض، تقوليش غادي ينوض من بلاصتو، الله يرحمكم الوالد، قولوا لي ما تقولوليش غادي، والله العظيم لا نوض. ناري على ولد الحرام هذا، ناري على ولد الحرام، ناري هذاك الراجل راه معاه واقيلا، والله العظيم ما بيتمشى. حفصة غنصرفقك واقيلا. لا حول ولا قوة. علاش كدير هيدا عمي؟ علاش الحمار؟ انا العظيم تقول له حمار، اش فيها الفعايل؟ قولوا ليش الراجل كبير وكذا، راجل كبير وحمار. انا في فيديوهات بحال هيدا شنو كنقول لهم؟ حمار. شي واحد يقول لي الراجل الكبير، لا ماشي الراجل الكبير، حمار ولد حلال. شي بعيد لا يرضى عليك. فين الظل ديالها؟ فين هو الظل؟ هو الظل كاع ما عندنا. ناري الظل ما كيبانش، هذا ما يكون غير جل العاشق اللي كيشطح. الله يرحمكم الوالدين، ما تبقاش تخرجونا ولادكم في التيك توك يشطحوا، هذه باقا صغيرة عندها 9 سنين ولا 7 سنين كتخرجوها تشطح، شو ما عليكم. ما هذا يا هذا. ما هذا يا هذا، تقوليش عرفتي شنو هذا؟ هادو عرفنا، هادو الجوج هادو الثانيين عرفنا، الاولاني عرفتي شنو هو الاولاني؟ هادي ماشي شي حاجة، هادو كيكونوا ديال التصاور، كاين الناس كياكلوهم عندنا في المغرب كيعجبهم السفاتيلات ديال التصاور، وعاد بيضين. لا حول ولا قوة الا بالله. ฟองน้ำใหญ่มากเลย มีฟองน้ำไหม ไม่มีค่ะ มีค่ะ มีเลยค่ะ ไม่มีค่ะสดๆเลยค่ะ انا هاد الفيديو هذا ما ضحكنيش بالحقيقة، نقدر نقول لكم هادو مالهم هادو فيهم الدودة من صغرهم، ولكن ما عندي علاش نقولها، فهمتيني؟ الفيديو هذا ما ضحكنيش، حيت كنشوف الدراري الصغار بزاف كيعملوا فحال هيدا في المغرب، كيتفرجوا في فيديوهات تيك توك وانستغرام بداو كيقلدوهم، لهذا الواحد هو يحدي ولادو شنو كيعملوا، مع من كيريحوا، مع من كيهضروا، وشنو كيتفرجوا. بزاف العائلة سامحين في ولادهم كيتفرجوا في التليفونات، وملي كيطلع فيهم لوبيا تقول لك اوه طلع لوبيا مصور، ماشي طلع لوبيا مصور، راه انتينا اللي غرصيه لوبيا، ولهذا الواحد هو يحدي ولادو، فهمتيني؟